مصحف جبر هاريات معرف حدا أما فسألت كلنا كابزلنا حفتينا تبغي كابزلنا حافلنا we'll be reading few verses حدا عسر تخلتين شعو دبر زيتي كابز بحال يروساليم كأ مجد سنبت زأكل كابز قرب كرن ناب يروساليم تملسو مسأتو خاء نابتا دربي ديو بطرسن يوحنسن يعقوبن اندرياسن بوسن توماسن برتيريموسن ماتيوسن يعقوب ود الفيوسن سمعون كأنن يهودا ود يعقوب حنسا ينبرو ازياتهم كلاتهم مس حيالو انستن مس مريم اد يسوسن مس حواتهم كوينوم كيب كورو حبيروم يصليو نبرو ناملخنا مسكنا يخنو كدته 37 كامل يسخن ببي قربنا وحيلي شو إذا سمعوا لبهم توجعه أمون بيدروسن نتوم كالوت حوارياتن أتوم حواتنا انتي نقبر بلوهم بيدروس كات تسفهن عاهم ندقهم من نتوم بالحق زلوا كلهم إجابير عملنا نسوي عم زبولوني مو إيو توهب مو تنسحوا نفس وكفكم كا بسم يسوع كريستوس نحرقت حاتياتي تأمق هي منفس قدسون تقبلوا يخون بلوهم كابزقينان ولد زدحنوا النابلة بزح كالي قال مسكر له من معلومن اتم شعو زربوا بحيلهم تقبلوا تتأمقوا بتا معالتتيا استاسلست شح نفسات نبتا محبر توسخا بتمرت حوارياتن بحبرتن بمقراسن جيران بصلوتن صميعهم نبرو اب كل نفسي فرحات كوني بزح تأمراتن تأمرتن دما بحواريات تجبره اتم زامنوا كلاتهم كا بحنساء نبرو زلوهم كلهم برك نبره مريتهم طريتهم يشطوا نخلو خا كم زدوا يمقلوا نبرو أبصت صبح بحبرة أبيت مقدس كيك وعروس صنيعهم نبرو أبا بايتين جيران نعرسوا بحجوسن بجروه لبن ناملخنا مسجنو بحنسا خوينهم يبالعون نبرو أب كل هزب خا عدل نبرهم زي بيه الدماز تحنو أبصت صبح نبتا محبر يوسخ نبره نمودة تعمل 4 تقصي سارسان كلتن سارسان سلستن اتهم زعمون خلاتهم حنت لبن حنت نفسن نبرو بخلو برك نبروم بر حدا كواخاب جنزبو زناتيو زبل أي نبرو من هواريات كأ ببزوح حيلي بزعبات سيأجوي تنا يسوع كريستوس يمسكرو نبرو أب كلهم كأ عبيز أجا نبره قدوس أبونا تمسجن نهود مالهم عن تأكيد كنا لخاب زوريا خا كتمهرنا كتلب منا ختمعدنا قدوس أبونا نقال كخت جلس لنا بشيم يسوع كريستوس أما أخذنا حضرك بعد ما كالله وأملاح كم تبي مزمورون بقنين أكين مخا كان من لخص أنا هجد ما بعلك حكي كنجر مخرخا خنجر حسابك خنجر أما أخلنا وأملاخي زلال ما ومخرخا كي تخل كلا خنجر تسألي على الخو كبر خلنا تعب سم كيخون آمين نأملاخنا مسجنا يخونه كم يكنينا كم أسألتنا يتي نريء زلنا بزعبا مننت محبر زملكت لما عنتي بزعبا إتا أبي يروساليم زنبرت محبر كنرينا محبر من؟ محبر يروساليم ذكرتهم يكم زحالفة محبر انت عيلنا ينيرنا محبر سقا كريستوس يعيلنا ينيرنا حقي سقا كريستوس يا محبر ينيرنا انت مالتي محبر سقا كريستوس يا مالت كريستوس بقى عجيرو مننتو انت يزقبر زقلت نسو نابي كيديو ناب سماي كيدو أبي مانجر ما تقميت الله يبلنا يخون بر أبز مدرزي بخالي سجاج يرو رؤسون تاي جبر يرو يجلس نيرو تبع بحوارات تجبره ببيتروس أب أيهود بباولوس كأب هزاب تجبر بيت حيلتات كريستوس بخالي سجاج جبروس صحيح ولا تتمرتكوا أخي ترفسي ما تعاقد رسالة تايب لنا اتبع حوارات محارز نبرز نجرز نبرز تمرتكوا أخي ترفس نسو مهرون تايو مهرو كريستوسي إز بلنا أنا عمل خنا مسكنا يخونو حجي بعد ما ينتهي إناني أنا تسجى كلت عينت كلت عينت من نتحلت حتى قد ما سويت محبري لنا ويونيفرسال تشيرش نبلا مستراويت زخونت نقول له أمان إذا حقفت أنت محبرة لازيا كلها هنا ولا تمزمتو نحنا زمزلنا بحجز ما كلهم زحقفت يا جن زي محبر زيا نزيا يون محبري دقيتاسيون تاي قبروانيهم
أي حيلوان يوم زبلا جن كالي محبر كا إذا أدما سويت محبر أب بعدو أب ككتمو كتقول سلزنا برا حنتا عدي محبرات أب ختموني عدي محبرات أما تصحى كرسنا أصل درك حاجة محبر يرسالة محبر أنسوكيا محبر فلادلفيا قصر زي بلن محبرات أب رجا يهودا جليلا أنسوكيا كيلو أكايا بملؤ كسا روما كسا بابيلون تصحى كرسنا زنقرنا مالت قصر زي بلن نعدي محبرات تتخيلن إذا نعدي محبرات كارسن زغالين علينا نايمان نمنقر هايكونان حكي إتانا أنسوكيا محبر علينا نا يرسالة محبر هايكونت إتانا تن باولوس بقلقلوت باولوس تتخلى قصر زي بلن محبرات رسن زغالين تحتتنا تنمني كتتانا أملاخي نعملاخ نعمسكانا يخونو تحتتنا تنمني نعملاخي حنسا إزي حكي كاب زي مفلات التلا عليه بزحوان زيد اللي تسألوا زيد اللي تسقطي حنت محبر أبر إسخالي محبر كجبرا يرين جن بمسحة قدس مسرت حنتني عد محبر حتتنا تابقتا نمانيو نعملاخيو سلزي كابزني عد محبرات حنت لو ما أنت تفلا ميت محبر ينهر مالت محبر من محبر يروسالم ينهر محبر يروسالم تقرم محبر يا مخنياتو قداميت فلاميت محبر سلازنا برات فلاميت محبر يعني يرى إذا محبر زيا تودي بات تجمرت محبر أيكونت والدابة أيكونن جميروا ذكرت أنكم في مجمر هذا مبنى تقصي نقولتنا كعرقنا بسماء مصر أيوة نسون سماء كيدو كابعينتم من تقبيلاته دبنا تقبيلاته دحريسهم كاب بريطانيا نابي متيم نابي يرسالم متيم ناب تدربي زقمت أولوز نبرو ناب دربي ناب لعلي دربي إنفاct أبل علي دربي إذا بلنا صح كرسنا بحدا بلاسو عبي بلاسو problem هرات متصح كودس عد ماركوس وانو زغنت جزا ناو غيرهم ميتن إسران عوات من كم من قوم نفلتهم تم عن سرت غلطة هواريات كالوتك مريم عد قويتانا كاليخه عوات قويتانا بقالي يعقوب بقالي يهودا كالوتك حيالو أنستي نعم لخنا مسكانا يخونو حيالو أنستي زين بتعمي أب محبر أملاخ عب ترازلون أنستين يقرمكمي نقولت أنا خصع مودعتها صعبة ولا دك أمزامر تقوى هاديمو مسكودسي إذا أنست زين كمية عينت فليات أنستين نيرا أنا يقرم من ده بعال منين زين بعال يوحنا سوسنا سولومي زبالة قالين أب ناي حلفتي أنستس نبرة ناي بيت منجست أنستس نبرة نقولت أنا ولا نقولت أنا سي بجنزبني يقول قلون يرى نبرنا صح قدسنا زين أنستس أتن أو زي أنون نقولت أنا أمس عرقة لك كم مريم أقولنا خوينن أقول دك مزامرت خوينن قبل علي دربي من هاد صنحي يروم سلزخونه أما رافع إسرائيل شو منتن نقولت أنا كيدو يرومسي كيدو نقول العالم ونجيل سباق يرومسي درجة حسابه 5 غير مثل you know what قلنا ده حنا بيرسالم صنع حلوة هذا حدا حاولنا أنت يلوسي اتخيدوا زبلس أنت هيك عيليو صنع حيليو مسايد لهم نمتى إدم مخاد مثنا حدا ليو مغنياتو بتقرأهم برو بروسس كيكونو أنت ده آخرهم بزح عنوات كفص مسلز خلو ويتانا أنت يلهم مخان صنعوا أبيرسالم تايك ساعزون حيليك ساعة تقبلوا أبيرسالم تايكبرو صنعهم كصنعهم 10 معاد صنعهم in fact I follow to نيرهم دحرقني ما عدو نفس كدس كم زمت ግን صنعهم بصومن بصلوتن كصبيو صنعهم ذكروا ده أخينكم معاد بنتكوستي قويتا نفس كدس ناب نفس وقفهم وريدو بحدش قانق أخزارو بجميرهم بزجرم حيل تمليهم بعب حيل يروسالم وإنجيل كسب كجميرهم محبركا قبل على دربي توليد محبر يروسالم إذا محبر زيها عبيتي أقلت زحقفت تا أزمارنا قويتنا زحقفت عباي محبر يعني يرى مريم تركبهم كان يماجن أما أخلناس مريم عند قويتنا تتهلو حوات قويتنا تزهلو ما أخلنا ثم 10 تهارات تزهلو ما أخلنا إذا ما كان جرز اللو عشرشات كل أنت تترني في النفس المسا حاجة ولا أرتدوكس حواتنا همان متو مريم تأكل ما أخلنا
حالي هذا أمو ناوي خدو مسايد لهم كل كاثوليك كل أرثوذكس أم تأكبت إنفات العليو على نحن قويتنا ما أخذناه جن somehow ذا church زي عباي church أنيرة عباي church أنيرة بقى عبي صراحة تسريحه حمشته قال عبي أونتاوي بأونتاوي خزارب سلزلني حمشته قوتاوي زخنة أونتاوي ركع محرنيا مثلني أونتاوي إذا محرنيا بتقرنيا قوتاوي إذا بحال سلز حمشته قوتاوي نجار صبق نجار كن جلس إنا إذا ما حبر زيام بدحريجن زنبرة دمتات كي حبرنا نزاربينا حكي قدامي سلزخونت أبر ألبو مالت هيكوتي فات بزح شجرني رواية أم حبر زيام جن مجمريا زنبرة بمنفس كنت استملت محبر يعني رزقرم حدش نجار ترى زي فلت كاب سماي بقطتها لسان حوي زمسل وريدو أب نفس وقفهم قبل النفس وقفهم عليبو بخالي وأنك أخزاربو جميرهم ببزوح حيلي وانجيل كسبكو جميرهم لأن سلزي it was spirit filled زخونت محبر يعني أنا حنسأنسا يجا نرد علينا دحر بتي دخامة سلنريو دخام نايتا محبر سلنريو كم زمان فس أملاخ زينا برا نبقى يهودنا تقليل هذا خدت قال جينا نرينا قد نو in fact منفس قدس بزجرم أب أستجبري أب كالي وين يتدقمن نعم نتعكرت محبرات منفس قدس كنك زيتا وريديو جن كم تا أم عرف كنت جبرها زل عين تورر دقنا يكون وريدو لازم محبر زي أب منفس قدس تملأت محبر يعني يرى كان عايز فوليز نبرة حدنتني يروح بالتعمي حدا ناي بحد كابت رايك ولا ناي منفس حدنت ناي نفس حدنت ناي أكل حدنت يروح إن فات حلوف حليفهم سي ناي قطع حدنت كمان يروح حاجة ناتي زبلوز نبرة أنتوا بيزن ببناء أين برومن كلهم بحسب أمزول يعني يروح بلنا ناس حقوس جم قبرين خلنا هنا فرقوا كهان قبرين ربعون قبرين خالين حاجة دار الشيء وش قرقت إمامني قلكم نيروم حدنت نيروم حدنت سلز نبروم كا بزيك العالم أبتهتما عبي بوشم نيروم أبي يرسالم إن فات أكل حزبين تاي نبروم يزبلنا عدل نبروم ومجوس نبروم يبلنا نصحق سلز حدنت نيروم منفس كنت تملأت نيرا وينجيلاوي تشرشة خانيرا وينجيلاوي إذا صراحة زي بتعمل سلة تردد تم حواتنا أبززأتو جزاء أبززأتو بيت وانجيل كريستوس يسوع. إن فاكت ثم مرحت هيمانوت يوم سقيلهم مو نابرما وين حليفهم يبوم مو أملاخنا السبع إذا أتزيوه نحن خانتينا نعيني مسكرينا نسو غيرو كيلو جناي تعرفن منفصل اللي يغيو إلهم يسبكون يرو ثم مرحت هيمانوتنا يهود أوي عمم وا نيروساليم بتمرتكم تاجركم ما مليئهم نيروساليم بتمرتكم مليئهم جمنا يسبع إذا قبل علينا خطهم صوت دليل لهم كسعد فرحوا إنهم تمرحت هيمانوت سمنا ما رسي خريسيان نخونا أنت خريسيان نخونا أنت دا كل يرساليم تدا ناب كريسيان تدا تغير راسي وا نقولت أنا سؤال ودا أفرد زينا أمم كيبلو مساعد لهم دمنا يسبع إذا نابل علينا خطهم صوت دليل لهم يبلوهم سلازي وانجيلاوت يعني رب زحت ناب مسكنا تمسني رأي فات أتي بمنفس كريستوين كا مالسي طبعا يدليو سلت أنا يدليو خويني إمبر أتي السبكتات ناي بيتروس سبكتات بزحت حلال خي عين السبكت عين برهن جن يسبخ ثلاثة شح نفسات ويعمل خمسة إذا أجاز ما أخلنا تزهلو ترى سبكتيو جن ثلاثة شح نفسات بس أجا ثلاث سبخ زنبره بموجود ثلاث سبخ زنبره نبي سبخ نيرو نبلب بسب قال إجابير تايب للناسي نزر بازي مسمع سي لبوم تاي تجبره توجه نبى عمره يكون نزغنا نيرو نبلبي أتوم حواتنا إن فاكت إتا توجه تبزلا لك كم زي بخوينات جيرو لبها زوج أكا عينت قالي ترير قالي أو زلط ناقريخ قال لبوم تاي تجبره توجه أتوم حواتنا أنتي نجبر تأهم جبر تدلينا زلهم قليل إذا تسفعنا عهم دقهمني أملاك تعرقكم دليل لو خاب كفو ما قدرتم نملسه
بيسوس كريستوس غيرو تعرقكم دليلو تسفا خانعكم دقكم تمرسوا نحت حاتيات تطمق يلهم نعم لخنا مسكنا يخنو بتا معلتتيا 3000 نفسات ناقويتا مزيان اتوم 227 قبل على دربي زنبر حوات اوريدي تا تشرش عبيان تا كوينا 3220 كوينا نعم لخنا مسكنا يخنو بدحري خا صنحيلهم كا 5000 يفات بصحكو سنه تاي زبلنا غوي انتو يم زنببنايو نافتا محبركا ابص صباح تاي قبر نبره دحر 23 عام 25 عام تابيلو باولوس كباب 57 عام تمرت باولوس نابي يروساليم مسمصه دحر كن زاربو لينا مسمصه تايلوم اتحونا كندي كاب ايهود كندي سبات كم زمصو نا غويتا تفلط يخا الفي الاف مصيام الله يلو مسالو بعشرة شحات معنات 1000 معنات 10 شح مالتي بعشرة شحات نا غويتا مصيام نعم لخنا مسغانا يخنو سلازا ዛ ማሕበር እዚኣ ወንጌላዊት ነይራ سيلا أبغى تخورميا زنبرت أبغى زاي كولتن نيروساليم تايز جبرتها إن فات بقوري زلهم تاي كدحر بمخنيا سدتنا ستيفانوس مست تبتونوسي نابغى عديتات مسبوس حسي أبي يروساليم تفلتوهم قاليهم إذا نقول العالم زبحر زلوس نابز خامسيهم مسايد لهم نقول العالم تايز جبرو سلازم تايم زوم حوازياتهم قدوس نعبي جمهور حواتهم قدوس نعبي سلام زبحالي بالنسب حاتيات انت لعله قينو نعا أملاخ نقول العالم زفرد لا معلت مديبو قريص سلازو الله نقول لسب كنسو انت يقبر الله ينقر الله نابلو أكل ختماتات ينقرون يروم نعم لخنا مسقانا يخون ناس لازي وانجيلاوي جانيرا قن دقاو ترايك وقت انت محبر متحق قدوس تايب لنا أمعرف كل تربعان كل تنتهي لنا بتمرت حواراتن بحبرتن بمقراسن جيران بصولتن صنيعهم نبورو بمنتاي بتمرت حوارات بحبرت بمقراسن جيرا بصولت ስለዚህ ውሽጣው ሁነታታ ጽኑዕ ነይሩ ኣብ ጽኑዕ መሰረት መታን ፋሕ ዝበለ ርዲት ከህሎም ብምንታይ ጸኒዖም ነበሩ ብትምህርቲ ሐዋርያት ሓደ ትምህርቲ ቶም ሐዋርያት ብዙሓት እዮም ትምህርቲ ሓደ እንታይ ዓይነት ትምህርቲ ምህሮ ወይታ ምሳይ ደሎም በትምህርት ሐዋርያት በጸሎት በሕብረት በመቁራስን ጌራ ጊዜ ስለዚህ ብለይ ዝሕልፍ ሕልፍ ክብለ እዚ ነይርዋታ ማሕበር ስለዚህ ዓበይቲ ሓይልታት በኣኻ ይግበር ነይሩ ራ ሓምሻይ ከኣ ስደትን መከራን ዝረኸበት ማሕበር ካያ ነይራ ስደትን መከራን ጎኒ ናይ ክርስትና ዝኸይድ ይኹል ግዜ ስደት ذكرت أخوانكم استيفانوس مجمرة سمعت خابت عبالة زم حبر زي عينيرو استيفانوس حاونا كم يجرم بدار بقى من خمسة قتلون فلتينا بدحريو يعقوب كم يجرو 5 سيفن فلتينا ودي زبديوس بدحريو بيترسون تأثير هني مكراون رخيبة أصل لازم مكراون تركبني راه قال سئلا بسايز مسألة محبر هاي قوتن بزح مكرا بزح أحواتنا بدمهم كسادهم الخرا وفيهم ስለዚህ ያ መከራዝ ነበረ ሓፍት ማሕበሩን ከለ ያኔ ስለዚህ ማሕበር እዚ ኣወንታው ነገራታ ክንዘርዝሪና ኣሉታው ዝኳ ዓይነት ካ ኣለዋ ዛ ማሕበር እዚኣ ዛዓበየ ርእሰይውን እዚ ዛርእስተ እዚኣ ጽቡቕ እንታይ ራ ጽቡቕ ሕልፍ ኢልካስቲ ኣፍታ ኣሉታ ኣድሂብካ ከይትብልኒ አንፎርቹኔትሊ نايلو ما عند سبكتنا خافتا زنبرا دخاما إنا خنم هذا محبر زيا بكل التدخام زرزير له تقدم أي دخام أوريدي جلسنا هنا زحلفه ذكرت خوينا تا محبر أكندي نسون تايلو كيدو إلو حي نسوم جنتا جيروم إلاني أنا تاميتهم مهاتو وعبد صلوا أبي يروساليم إسرائيل حنت ميجا تشيرش مسريتهم أبي يروساليم 3 شح 5 شح ألفات تايز خير لنا عالمنا بنا زي تمثيلهم كل حزب نباهم يمسامن سوم تجبروا تقمطوا غيرهم ما مالتي سلازي عمله حمارات سلازي نبرو سدت العيلو بمخنيات سدتنا استيفانوس كا اتا محبر تبتينا بو غيرو خا وانجيل سفيحين نازي عداميتي قالوا تاو نغريا تخاليت جن اذا محبر زيا مزخلو صبوق نغرا مزخلو ابكال يتجبر ابا تغيرو خلو مزخلو ابي حيلتا تاع ماخلا مزون كلهم عبيت سبات مع ماخلا خلو مزخلهم عبيت حوارات مع ماخلا خلو مزغلهم بقى طبق مسغويتانا طبق زمدنا زنبرهم عد غويتانا مريم اما اخلهم كلا حواتو يعقوبن يهودان اما اخلهم كلو
አለው ዝበሃሉ ሓያላት ሰባት ከም በዓል ፊልጶስ ወንጌላዊ ከም በዓል ስጢፋኖስ ከም ካልኦት በመንፈስ ቅዱስ ተመልኡ ሰባት ኣብ ማእኸል ኣኸለው ግን ከዓ ዘይተለቃቀቶ ከቢድ ሽግር ነይርዋ እሱ እንታይ እዩ ካብ ኣይሁድነት ምልቃቅ ሙሉእ ክትለቃቅ ኣይካለት ካብ ኣይሁድነት እዚ ከዓ ዓቢ ፀገም ፈጢሩላ ናው እንታይ ማለት እዩ ሕፅር ብዝበለሲ ምስ ሕሉፋ ክትባተኽ ኣይከኣለትን ምስ ኣይደለኹም ምስ ሕሉፍካ ክትባተኽ ዘይምኽኣልኩ ዓቢ ፀገም ይሕዋቴ ዋላ ብውልቂ ደረጃ ምስ ሕሉፍካ ክትባተኽ ዘይምኽኣል እንተዳ ሓሊፉ እንታይ እዩ እቲ ዝሓለፈ ሓሊፉ እዩ ኣብ ዝሓለፈ ነገር ሞ ተመሊስካ እንታይ ኢኻ ተምፅእ ቁዘማ ኢኻ ክትገብር ሞ ክትልውጦ ትኽእል ኢኻ ዘፓስ እዝነት ሓቀይ ሕሉፍ እንድዩ ንሕሉፍ ክትቕይሮ ይትኽእል ከተመላኻዖ ይትኽእል ጉይኻ ክትውድኦ ይትኽእል ግን ኩሉ ግዜ ምስ ሕሉፍ ዋላ ብደረጃ ውልቀ ሰብ እውን ምስ ሕሉፍካ ዘይምብታኽ እንተሎ ኮይኑ ዓብ ፀገም እዩ እንታይ ዝገብረካ ይሓልከካ ምሕላ ክትፈልጡ ዶ ይሓልከካ ምክንያቱ ልክዕ ከምዚ ኣግማድ ይሓልከካ ክትጎይ ትኽእል ንመጻኢኻ እንታይ ገብሮ ማለት እዩ ይፀልዎ ስለዛ ማሕበር እዚኣ ክትሕለኽ ከላ ንሪኣ ንሕና ከም ማሕበር ብዙሕ ሽግር ገጢሙና ሓቀይ እዚኣ ምስጢር ነግረኩም ኣለኹ ኢሉ ጳውሎስ ማሊ ኣነ ከዓ ሕጂ ምስ ኢሳያስ ዝነበረት ንምስጢር ነግረኩም ኣለኹ ዘይዝፈልጡ ክትኾኑ ኣይፈቱን እየ ሓንቲ ነገር ንሕና ኣነ ንእሱን እዚ ኣብ ቸርችና ዘጋጠመ ታሪክ ብወራራት ኢና ንገልፆ ቀዳማይ ወራር ካልኣይ ወራር ኢና ንብሎ ሕጂ ኣይቲ ካልኣይ ወራር ይመስለን ዘይተጋግየ ሽግር ምስ ኣጋጠመናሲ በቃ ትድቆስ ሓቀይ ተደቂስና ገለ ሕጂ በቃ እሞ ስሩዕ ፕሮግራምና ክንገብር ኣይንኽእል ኢና በቃ ናብ ጸሎትን ናብ ጾምን ንግበሮት ናይ ሰንበት ፕሮግራምና ኢልና ሕራይና ሓንቲ ሰንበት ንኸምኡ መጢና እያ ብድሕሪኡ ደርሳ ሽዑ እንታይ ብለኒ ኢሳያስ ሓውና ወፂኡ ሕጂ ኣኽለና ወዲእና ኢና ጾምና ወዲእና ኢና ብድሕሪ ሕጂ ዘፀውም የብልና ስሩዕ ፕሮግራምና ንግበር ኣብ ሕሉፍና ክንነብር ኣይንኽእልን ሕጂስ ኣብቲ መጀመርያ ዘይተሰምዖ ድዩ ኮይኑ ዘይጓሃየ ድዩ ኮይኑ ኢለ ብዙሕ ድሓር ግን ኣብቲ ሰሙናት ተሓሰብኩላ ሓቂ እዩ ድሓር ስሩዕ ፕሮግራምና ምስ ጀመርናሲ ሪካቨርስ ቀልጢፉ ሪካቨር ለካ ፀላኢ እንታይ ክገብረና ዝደሊ ክንቁዝም ምስ ድሕሪት ክስቶ ከዓ ከምዚ ገይሩና እቲ ክስቶ ሰሚዕ ካይዶ እታ ክስታይ ያ ኣብ ካልኣይ ብድሕሪኡ ሓድሽ ወራሩን መፂና እዩ ግን ወላ ሓደ በዲህና ኢና ኣምላኽና ምስጋና ይኹን ምስ ኣይደለኹም ኣብ ሕሉፍካ እዩ ከምብረካ ዝደሊ እቲ ዝሓለፈ እንታይ ኮይኑ እዩ ሓሊፉ እዩ ግዜ መዝሙር እንታይ ገበረ በፅሐ እቲ ዝናብ ዛርዩ እንታይ ገይሩ እዩ እቲ መዓት ዛርዩ እንታይ ገይሩ እዩ ተወዲኡ እዩ ሕጂ ድምፂ ዓዋፍ ይስማዕ ዘሎ ክትብል ክትኽእል ኣለካ ሎማዓንትኩም ስኡ ክበስረኩም ዘሊ ብውልቅኹም እውን ዛርዩ እንታይ ገይሩ እዩ ተወዲኡ እዩ እቲ ሽግር ዛርዩ ተወዲኡ እቲ ፀገም ዛርዩ ተወዲኡ ግዜ መዝሙር እንታይ ገይሩ እዩ በፂሑ ንነብስኩም ከምኡ ኢልኩም ተዘይኢኹምማ ሓንቲ ስጉምቲ ንቅድሚት ክስጉሙ ይትኽእሉ ኢኹም ብሩኻት ኣሕዋትና ሓትን የስ ሕሉፍና እንታይ ኮይኑ እዩ ፅቡቕ ይኹን ሕማቕ ዋላ ፅቡቕ ይኹን እቲ ፅቡቕ እውን ክርስሳዕ እዩ ዘለዎ ሕማቕ ጥራይ ኣይኮነን ጳውሎስ እንታይ ኢሉ ነቲ ድሕሪ ዘሎ እንታይ እናገበርኩ ድሕሪኡ ብዙሕ ፅቡቕ ነገር እዩ ነይሩ ንዕኡ ግን እንታይ ገይረዮ እናረሳዕኹ ነቲ ቅድመይ ዘሎ እንታይ እናገበርኩ እናተማጣጠርኩ ናብቲ ሓስቢ ዓወት ናብ ናይ ላዕሊ ፅዋዕ እንታይ ገብር ኣለኹ ምርሻ ኣለኹ ጎይ ኣለኹ ንኣምላኽና ምስጋና ይኹኖ ዋላ ፅቡቕና እውን ክርስሳዕ እዩ ዘለዎ ዋላ እቲ ፅቡቕ ኣምላኽ ዓበይቲ ሓይልታት በኣና ገይረ ፅቡቕ ግን ሕሉፍ እያ ሕሉፍ እዩ ሕጂ ንቅድሚት ናበይ ንጠምት ናብቲ ጀማር እምነትና ደምዳሚኣ ናብቲ ኣምላኽ ዝሓስበልና ዘሎ ናብ ናይ ፅባሕ ናብ ናይ ድሕሪ ፅባሕ ናብ ናይ ድሕሪ 2 ሰሙን ናብ ናይ ወርሒ ናብ ናይ ዓመታ ኢና ክንሓስብ ዘለና ሕሉፍ እንታይ ኮይኑ እዩ ሓሊፍ እዩ ብኡ ኣይትጎሄ ብኡ ኣይትከበር ምስ ኣይደለኹም ብኡ እንታይ ትግበር ኣይትጎሄ ብኡ እንታይ ትግበር ኣይትከበር እቲ ሕሉፍ እንታይ ገይሩ እዩ የድሮ ዘመን ናፋቂዎች ዝበሃል ነው ገሊኦም የድሮ ዘመን ናፋቂዎች ነዚ ሓውና ከዓ ገለ ማሕርኛ ክንዛረበ የድሮ ዘመን ናፋቂዎች ኣይንኹን ሓደ ግዜ ሲ ደርሳ
نشتي حفتي الله أمريكا الله حجي أنا يدرو زمن نافاقي كون يدرو مزمور نافاقي يعني حجي بعد غابيسو قلمله يتسمع كسح جونكم يدرو زمن يا بتاع مزمور اسمه حجي حدش مزمور قلم تياس أنا بزحيكوكو حدش مزمور بزحيكوكو إليا وا إيه تبلني طبعا كاتب لنا بس مرأي نايك أدمي نايك أدمي دفتينا وا أملاكو حدش مزمور كوبكم زبط صف كان أميك تقبره ده دحر نعايت أمم كله دحر تحسب كنا حكاية مثلا لهم يدرو زمان كون يجب عنان نايك حلفة نايك مال نايك كلمة مالي نعمل كون يجب أملاك نلومي يسوينا نصبح أنا أملاكنا مسكنا يخونه لو من تزي حرينا أنا لو من تدا جبو ردي تزي لنا صبحنا وكعريكل زي ما حبر زي أنا يرسالهم حبر بناي حلف بمنتهي تأثيران يرى بأيهود النتاجر يرى تحلي خانيرة سلز خم تزقبا تاتقبرا كعالتن كويي كعالتن كم تزقبا كتعيي كعالتن أمود داتا خالي أمارات سلزي نور أملاك خالي ما قد جيرو بخالي موديل تشرش جيرو بانس أوكي جيري وانجيل تاجيرو نعمل على ما بصحي وبروحات حواتنا حاتن زي ما حبر زيا كاب أيهود النت كتلاق أي كعالتن بسنجز غا حنسان يقرر مني أنا مخنياتو زم زجر مالسي اللوز بحال the best of the best نايت الشعوان زنبرو أحواتي وما أخراني يرى ممكن كل زي أقول له مالت وحسنا هلك مالت هيكون the best of the best نفعت سبقت نفعت قلت نفعت ولا هاللي خامس خطأ مازي طعيت ما حبرت مرح مالت أيكونن بيتاي أنت قبل كذا لوخ برهانك تركب عليك ينوات كن اللقاء على النازي كتب عليك زي ما حبر زي أقوم يعني يرى بيتروس أما خلا ياقوب أما خلا بدوا عبيت حيل تغييريو قد سامحوا كاب حلوفان تحت قبر أي كالتن كتلا أي كالتن عبير سالم بزحت حوات تسأميرهم مميلنا مش حكي بزحت حوات جن بزحت حوات رايكون تسأميرهم بزحت حوات حاسوت قاعد تسأميرهم مسايد لهم بزحت نداي حوات حاسوت بزحت حوات حاسوت تسأميرهم حنسا انتي زبل الناسي توانجيل الناس بخ ما نسي أب يوفيريا انت لخا أب منفسه وحصنة انت لخا كل نجار يزر ترسعه حاجة حجي قفافيت أتخون مالتي قفافيت سلزم مسح قرصان تايب لنا كاوجن كانت كأها نابقي تعمل يوم يبلنا جنت مسألة نمنتهي علامة باولوس دحر كزارب كله باي ذا واي باولوس نتا محبر كسرياون فتيني جنت صلوا إذا صلوا زي نابكالي نخيل تشجر أب يرسالم تراي تحصير وخترف جن عبس عرجيرو تعويتو قار عمل خنا مسكرا يخونه إتانا أهودنا تسجم أبزا محبر زي أتراي تحصير اخترف جيرو واي تايلو مسيلكم نحنا إلهم ناي جلاتيا حوات إزهم سمازياتهم ناتب كرسوس زلنا حرنت كسليو تقو حاليهم تحوصنا حوات حصوت يزبلهم مثال لهم ناتب انتاي ناتي بكرسوس زلنا انتاي حرنت انتا خبرو كسليو تقو حاليهم تحوصنا حوات حصوت ترير قالي زارب زلو ازيهم تايم حامشاي مسرع يوم يزبلهم زلو باولوس مثال لهم اللهم ده الفيفث كولوم بايزوي حمشاي مسرع ناي شعبي عقل كي مسلكم ناي كالاي وقعلم قالي حمشاي مسرع حجي أبقلاتيا مخنم بباقي نازيهم إذا حمشاي مسرع تبهي لهم زلو قلاتيا انتهي بلهم انتهي بلسي أبقلاتيا معرف كلتي كابو دحر 14 عامات كان بحدش نابي يرسالم مس برناباس ديوبكو نتيتوس كأمساي تمالا أخوه أزيتي أخيبانا يرسالم يزارب زولو اتمديابي كأب مغنيات حدا رأيو من أرباش نخنتو خي قوي خي هلو يلي اتي أب هزاب سبكو وانجل نتو مرئات أبينهم جيرة تزاربكوهم ريهم بروات حوات حاتن كونفيجن سلطة فترة نخنتو قوي خي كون ويكاي قوي خي هلو إلى تشك قبر إلى سي نبي يرسالم دايبين نتيتوس حزي مساي نتوم مرئات بحالو على يعقوب يوحنس بطرس نعم نبينهم غير أزاري بيوم أبي يرسالم أنا زون غير زي السبخ
كم عينت وانجيل لهم سكم تسبكوا إلى الزاريب يوم نتوم مريات يبل باولوس شو أنت يبل جناخ نتم سايز نبرة تيتوس قوا أو غنسو مجزارة هذا اليوم أراوي تيتوس أي تجزرن زي جزوريو أي راوس زي كونه جن زم كونه يلو تيتوس حزوا غيره أنت عم كتب له حجن تيتوس بقول تأمين تاجريو ديني هو زلالم تاجريو رخيبيو تجزرهم كتب له تزي تجزير كاس من حنا يتركبني عم كتب له يلو تيتوس حزوا غيره معقله نعم لخنا مسكنا يخونه حزي خيره أدريون ها إذا خاب بالسري توم باروت ما أنت خجبرونا تقو حاليوم التحوسنا نساتهم ون نتبع كرسوس لنا حارنت كسليو زاتونا حوات حصوتيو اتحق وانجيل أبخاتكم متان كس النعجن حراين مبال حنسع اكوا سجت عبالنا الله من نعم لخنا مسكارا يخون تعي نزبل صنعاتي مثالهم اي ناي اتحق وانجيل أبخاتكم تخبر متان كس النع صري وانجيل متان نسخاتكم كتحسو نزوم زوازياتهم even for a moment سجت عبالنا أبترخبت عدل تقايمنا يوم واي نسخاتكم أبصنع مسارات انت تقبروا متان كتسراتو نعم لخنا مسكارا يخونه إذا قليل فترة يكون بقولوس حرك زي سينا بالس أوكي خيدو بيتروس أمنا ينس أوكي محبر كيدو حجبو خبه زاب سلوز خونو مسؤمي بلع ستي جلانير ده حرقن يبلنا ده حرب بقولوس بيتروس بقولوس أب جلاتيا ده حرقن كابي أقوم زمزو كابي أقوم حوجيتانا سو أبي يرسالي محبرش مع جلس سلز نبره حد خافتهم كاب أحودنا ديتا لا حواتي ديرو كابي أقوم زمزو حوات مسمى مسرع بيتروس أكل تجرو رأسه فريح يبلنا قصم حوازي هذا فريح انت قبر يبلنا تحقرس رأسه فلي اتهم كا بزحات ايهود كا بيتروس ذاكر ترى رأسه فلي لا يلوم كابتهم هزاب تقبلهم حوات امنت حوات كاوغنا هزاب زغونو رأسهم انت قبروا برناباس كان يبلفزات برناباس بتقبزنا امسي تسحيبو يبلنا صح قدسنا شو بيتروس اذا قبزنا يلو قبزنا بويت انا اتم قبوزات صحابه فريساويان يبلم نيرس ولا إذا قبزنا هذا ورينا ناب صحابة فريسان زي كنا ناب بيتروس يعقوب إني آتي زولو إذا قبزنا إيديو نبيتروس أكن من نبينه نايكونه أكن من أكنمي خلاتهم تايليو نسخة أيهوداو خلخا بنا بابرا أحزاب نانا بركة كم يجير كأخانتهم أحزاب بنا بابرا أيهود كنورو تكبرهم زلخا كرسوس نخنتو دي تسقيلو إليو جنيعو ينقي إن بيتروس أبزيا أفحاتي مستقيل حد ثالث سنون رسيلوا لحد ومدحان زيا أخيبا نقبر لا نايش ما قلتات أخيبا نو ناي هوارات نايش ما قلتات ناي ملؤت محور أخيبا غيرهم كا أغني أما قل لي نقراي نبره إذا حوازي أتوم مصحف قدسنا حوات حسوت يزبلهم وي إنفات باولوس انت يزبلهم سب جزرتني يزبلهم سب جزرت حدا شم يزهبهم سب جزرت يزبلهم تاع مالتي ولا نت أيهود كمان أي زبق يكونون يا نا أيهود زبق يكونون تأم زيهم سبق زرت إن فات أب جلاتي أنت يزبلهم نسم بعلم يقرص تدليهم أنت مقراز مش مقراصي نسم تدليهم يقرصوا نعهم أنت يز شجرة نسم تدليهم تجورو يقرص يزبلهم ورا باولوس أملاح محرتك برالو جن أقرقلت باولوس بنفس سكف كتمام كاكلتي واه أقرقلت باولوس شجر زقط ما يرتاح هذا دقاوي تدقاو صقم يبلون كاب حزاب كاب مرحت هايمانوت كاب روماويان كاب بوليتيكا مرحتي زموص نبره صقم ولا حدا هي كان توليريتد ولا حد صقم اي نبرو زعابي صقم نبرو كن اغر الناس عابو امنو سكف زعتو بوتا ناتو تاي غبرو نيرم يبلنا تعقدوس تزي تغزيركم كريستوس تاي غبركم ني تاي غبركم اي طعمكم ني قال لي صلواي نبرن زوم سوازياتهم زوم حوات عصر انفازيهم ترى حوات رايونا يكونن رؤسهم تايز غبرو حواريات كريستوس ينا ايلهم رؤسهم تايز غبريهم زغلصيهم ابزازاتوا لنا قرنطس حواسي زغلو نتا محبر مسريتوا باولوس سي لنا اب قرنطس مصيهم ازراربهم كستايم فلاطاتيهم مهوراتيهم اتوم ناي كاب وغن غزره زهونو ايهود مالتي حجي باولوس انت يبلهم أنا كوا in fact أزيهم بلوس أتحورات يزبلون نعم أب quotation
እዚኣቶም ሲ ንርእሶም ኣገልገልቲ ክርስቶስ ዘምስሉ ሰባት እዮም ግን ዘገርም ኣይኮነን ሰይጣን እኳ ንርእሱ እንታይ ዝገብር መልአኽ ብርሃን ይዘመስል መሳይ ደለኹም እዚ ጸገምዚ ነዛ ማሕበር እዚ እንታይ ገይሩ መሲልኩም ዓቂቱ ሒዝዋ ከምዚ ገይሩ ምንም ነገር ከይትስጉም ምንም ነገር ከይትኸይድ ምንም ነገር ነቲ ዝተጸዋዕትሉ ጽዋዓ ታሕት ከይትደፍእ ንቕድሚት ንድሕሪት ሒዝዋ እጽቡቕ ነገር ግን ሎካላይዝድ ኮይኑ ንኣምላኽና ምስጋና ይኹኑ ዛስ ዋይ በቐዳ ዓንቶም እንታይ ኢለኩም እታ ሎካል ቸርች እታ ናይ ዓዲ ቸርች ሕማቓን ጽቡቓን ኣብኣ ተሓፅረ እዩ ክኸውን ዘለዎ ኩለን ጫሌዳ ናይ ኢየሩሳሌም ተዝኸውን እንታይ ነይሩ እንታይ ምኾነ ነይሩ ኩለን ብኣይሁድነት እንታይ ገብራ ነይረን ምትሓለኻ ነይረን እታ ናይ ኢየሩሳሌም ማሕበር ግን እቲ ጸገም ኣብኣ ጳውሎስ ከዓ ዓብ ጻዕሪ ገይሩ እቲ ጸገም ኣበይ ጥራይ ክሕፀር ኣብ ኢየሩሳሌም ጥራይ ክሕፀር ግን ጳውሎስ እኳ ምስ ኩሉ ገልግሎቱ ቀሊል ኩናት ይሓለፈን ምክንያቱ እቶም ኣብኡ ዝነበሩ ኣሕዋት ብቐሊሉ ዝድፈሩ ኣሕዋት ኣይነበሩን ማለት ሓደ ካብኦም ያዕቆብ ሓው ጎይታና እዩ ኣነሲ ንየሱስ ሓው ተዝኸውን ብስጋ እንታይ ካብ ሽማግለ መውረድኩምኒ ኣይደውርኒ ሓወይና ንሓወይሲ ኣብ እንዳሓወይሲ በዓል ኢሱ ክመፁ ምበልኩ ሓገይ ቀሊል ጽልዋ ይነበረ ኢንፋክት ያዕቆብ መንፈሳዊ ምንባሩ ይነግረና ግን ዘይተለቃቀሉ ብዙሕ ጸገም ነይሩዎ እዩ ያዕቆብ ሓው ጎይታና ስለዚ ዋላ ጳውሎስ ዝኣክል ድሓር ኣብ ንየሩሳሌም መጽዩሲ ኣብ አይ ቲንክ ኣብ ሳልሳይ ሐዋርያዊ ጉዕዞ ወዲኡ ንየሩሳሌም ምስ መጸ ናብ ያዕቆብ ከይዱ እዚ ኩሉ ገልጊሉ ብዙሕ ማሕበራት ተኺሉ ክሳዕ መወዳእታ ኣብ ፊልጵ ኣካያ ማሕበራት ተኺሉ ጳውሎስ ምስ መጸ ምስ ተመልሰ ንየሩሳሌም ብዘበልኩ ቢለ ኸይደ ዝገጥመኒ ይፈልጥኒ ግን ኣብኣ ማእሰርቲ ከም ዝገጥመኒ መንፈስ ቅዱስ ኣብ ዘዛእትዎ ከተማታት መስኪሩለ ያሎ ክኸይድ ኣነ ቅድሚ በዓል 50 ክኸይድ ኢሉ ከይዱ ድሓደ ብርሰደ ምስ ከደ ኢሚዲየትሊ ምስ ያዕቆብ ተራኺቡ ሕጂ ያዕቆብ እንታይ ኢልዎም ያዕቆብ ሓው ጎይታና ተሓዋትና ሓውና ኢልዎም ዓሊ ኢሎም ብዙሕ ምስ ዕለሉ እንታይ ይብልዎም ካብ ኣይሁድሲ እልፍ ኣላፋት የብና ጎይታ መጽኦም ኣለዉ ኩላቶም ከዓ ብሕጊ እንታይ ኣለዎም ቅንዓት ኣለዎም ንመን ቅንዓት ኣለዎም ንሕጊ ዋ እዚኦም ናና ጎይታ መጽኦም ደኣ በይናይ መለክዕም ንሕጊ ቅንዓት ዝህልዎም ዘለዉ እንተቐንዑ ጎይታ ምቐኑ ዘለዎም ሓገይ ንሕጊ ቅንዓት ኣለዎም ሕራይ ባርስ እዚኣ ዘይንገብር ብሎ እንታይ ሕጂ ንስኻኻ ምክንያቱ ጳውሎስ ኣብዝኣተዋ ቤት ኣብዝኣተዋ ከተማ ንዓብዪ ክፍፀም ዘለዎ ብፍላይ ካብ ወገን ኣይሁድ ክንደይ ግዜ ቀትልዎ ሓሲቦም ሓገይ ክንደይ ግዜ ስለዚ ንኢየሩሳሌም ምምፅኡ ምስ ፈለጡ መፂ እምበኣር ጳውሎስ ኦኬ ኢሎም ኦልሬዲ ምምፃእኻ ፈሊጦም ኣለዉ ሞኒ ሕጂ እዚኣ ዘይንገብር ይብሎ ማዕዳ ጣይታ ትመስል ኣነ ተዝኸውን እንተቐበልኩ ሓቂ ሓይሽ እሞ ሓው ጎይታና ዝተዛረቦ ማለሲ ሓው ጎይታና እንዲ ተረዲእኩም ሕጂ እንታይ ይብሎ እሞ እንታይ ክንገብር ሕጂ እንታይ መስለካ ሕጂ ካብ ኣንጻር ቤት ኣምላኽ ኣንጻር ቤት መቕደስ ኣንጻር ኣይሁድነት ከም ትሰብኽ ገይሮም እንዲኦም ዝዛረቡልካ ነዚ ኣመታን ክንፍውሳ እንታይ ንግበር ኣብዚ ርእሶም ዘንጽሁ ቤት መቕደስ ኣለዉ ኣሕዋት እሞ ንዕኦም ሒዝካዮም ርእስኻ ተላጺኻስ ናብዚ ቤት መቕደስ እቶ ሕጂ እዚኣስ ትግበር እዚ ኩሉ ወንጌል ሰቢኽካ እዚ ኩሉ ጽሩይ ወንጌል ሰቢኽካ ክንደይ ነገራት በእዳውካ ተገይሩ እሞ ጳውሎስ ኮይንካ ትግበር ግን ቀሊል ጽልዋ ይነበረን ያዕቆብ ሕራይ ኢሉ ተሳሚዑ ጳውሎስ ተሳሚዑ ርእሱ ላጽዩ ብለና ፀሓ ጉርስና ንኻልኦት ሰባት ከዓ መሪሕዎም ናብ ቤት መቕደሳት እዩ ሕጂ ኣብቲ መዓልቲ ቀዳሞት መዓልትታት ኣይፈለጥዎን ድሓር ግን ክውድኣ ምስ ቀረባ ይብለና ፀሓ ጉርስና መዓልትታት ዋ እዚ ኣይ ቲንክ ፀጉሩ ግዲ ክበቁል ጀሚሩ ይመስለን ብድሕሪኡ እዚ ደኣ ጳውሎስ እንድዩ ኣንጻር እዛ ቤት ቀጻሊ ካብ ኣፉ ዘይወፅእ ኩሉ ግዜ ኣንጻር እዛ ቤት ዝዛረብ ከርክስ ከዓ ካልኦት ኣሕዛብ ከዓ ሒዞልና መፅዩ ኢሎም ዓብይ ንዓብይ ፈገሮም ንጳውሎስ እንታይ ገበርዎ ሒዞም ከትከትዎ ኦሞስ ተሓለቓ ሽሕተ ዘይመፅእ ነይሩ ሲ ኦሞስ ሞይቱ ነይሩ እዩ ሽዑ ጳውሎስ ግንዚ
ቀልል ናይ እግዚአብሔር ኢድ እውን እንኳ ይነይርዎ ንምንታይ ናይ እግዚአብሔር ኢድ ነይርዎ ዝብል ምክንያቱ ጳውሎስ አፍተዋንቲ እዚ ሁሉ ነዚ ጽሩይ ወንጌል ሰቢኹ ክንደይ ዓበይቲ ሓይልታት ተገይሩ ገላትያ ሮሜ ኤፌሶን ቆሎሴ ዝሃበና ጳውሎስ ጸጉሩ ላጽዩ እተን መዓልታት እንተ ዝውድኣ ነይረን ክርስትና ናይ አይሁድ ጫሌዳ ኮይኑ ምታረፈ ብሩኻት ኣሕዋትና ሓት ግን ጎይታ ይደለየን እተን መዓልታት ከይተወድኣ ይደእትዩ ጳውሎስ ከዓ ብእዝኑ ጎቲቱ እዚ ቤትካ ኣይኮነን ኣነ ነዚ እንታይ ገበርኩኻን ኣይጸዋዕኹኻን ኣነ ንዓይ ሕሩያ ኣቕሓ ኩሎም ህዝባት ክነግረ ኢለካሲ ተመሊስካ ናብ ቤት መቅደስ ጸጉርኻ ላጺኻ ትኣቱ ናው ኢሉ ኣብ ቀይዲ ኣትዩ ንኣምላኽና ምስጋና ይኹኖ ናይ መን እሱር ኮይኑ ማለት ሕጂ ናይ ኢየሱስ ክርስቶስ እንታይ እሱር ንኣምላኽና ምስጋና ይኹኖ ናይ ኢየሱስ ክርስቶስ ብደገ ናይ ፖለቲካ እሱር ይመስል ግን ናይ መን እሱር ናይ ኢየሱስ ክርስቶስ እሱር ጳውሎስ ሓንሳንሳ ንርእሱ ኸምኡ እዩ ዝብላ ናይ መን እሱር under detention نعملنا مسكنا هيخونه أسيرو نادا أنا خمزي بحر كخا كسع سالساي سماي عبيت مسترات قريس الكاس حج تمريس كنا نخرسنا نام ده تقبره ناي أيهوج عليه ده تقبره قوي تبعلو تايلو مسيلكو نحدش وينسي أم تاي أمتوا أب حدش حربتي أمز أمتوا تزي كنا قل أبنا عارقي تحارب تدعقميت أمنا تحدش ويني تحارب تاي زخون يقدد اتوين هاي يفسس اتحارب انتايو تاي تحارب تاي تويني انت دا مصعق قدسنا بطنقا انبيبنا اتحاربي اتوين كريستوس يا حقي اتارغي تحاربي ايهودنتي تحداش حرب محبريا نكريستوس اكل صبق ويني حدش ويني ايهودنت كصورو ايكلني بمقد ايهودنت زرغح ناي وانجيل كريستوس ملقت يلن نعقوت بقع نمحبر تبقع حداش حربي ويتعدلي وانسامنا محبريا علينا نا ايهودنت ايكونت نا املاخنا مسكانا يخونو كاونيو جميرا محبر رأس هذا خالت ناتا مجدي ناتا عكايدا ناتا أسرارها تحتات نتا يرسالم ولا يكون تحتات نتا العلي نعم لخنا مسكانا يخونو سلسلة يرسالم محبر بروحات حواتنا حاتن كابزيخت اللقاق اي كالت كابزيخت اللقاق اي كالت كابزيخت اللقاق سلزي كالت كا اسي املاخ زهابا املاخ زفسسلا املاخ زمدبلا مدب تحت قبر اي كالت بملوك فتصم اي كالت قلنا املاخنا مسكانا يخونو شقرابي تعصيب اب اطراي سالات صعر باولوس صعر بعل برناباس صعرنا يكالو تحوات اتصقم اب يرسالم طراي تحاصيرو كنا عمدات غيرا 4 عمد ده 4 عمد يرسالم فريسا تابت يرسالم كاف حيله نا يرسالم محبر ما كنا عمد يزلوا نا 4 عمد تاريخ يزلوا يفات اب سوسان كلتن يعقوب حاونا ون بدار 4 عمد تقتيلو ميتو كالو تحواتو ميتوم توم الو زبحالو زنبرو مرحت ميتوم اتا محبركا دحر 4 عمد روماويان مصيام يرسالم عنيما اتا محبر وتبتينا بدحريو ناي ايهود محبر زبحالو دحر 235 عامه مرت اب نعبي ناي باركوكوفا زبحال نعبي كال ايهود زبلو كلهم سلا تسغغو نابي يرسالم ايهوداو زبل نابي يرسالم كمص يبلو نيلو تي تاصي سلا زاوجه تا محبر نيرا اغنا ايهود محبر اسنو لغنا ايهود محبر معناته سلازي 4 عمت 4 عمت تاريخي زلوا معناته زعما محبر زيا سلازي نحنا خنفتش كاباخنا مهاري قبالناي انت يلو مسحلفنا هذا تاسرنا نكر ولا بولكي ولا بمحبر ولا تصبق ولا حماق انت خبر يزلو كرسا ايو زلوا بحلفنا كنكبر بحلفنا كننقاد بحلفنا كنغوهي ون يبلنا انت دا حليف انت كويني حليفي سيد الله مرات حواتنا حاتن تحليف انت غيري حليفيو تازي ጨነቃለና اب ገለገለ ሃይማኖታሲ اب ገለገለ ሃይማኖታሲ ምስ አምላኽ ክትተዓረቕ بمتأنتي بزحيت زجبر كيو حتى عتي خابو إخات تقطعها مالسي ترى أنت إلو حدا سي ك تأثيره نوح تأفيه ونحل عركو إنه عبيد عن يركايلوس عراق نوح تأفيه خايلوس أو تأثيره نيره يبلو
حجي انت كيركا عسيركا واسيلهم بقى جمد سريق كايلومسي سلسته عسيرومني إلو وا فتح لني زعدي جمد سريق كاسي سلسته عسيركا يقول انا عفتاج افا جمل نيراتا ما سايد لهم سايد لهم برات حاتن حجي جمدن عبيز بدين ناتو ساي ما ده جمل تسريو سلسته ورحي دحاني حكي ناي جمد كن كندي خونا يقبون حساسا ابيت املاخ اتي بهم خنسق اندلينا مالس صلا انت خبرنا دلي ولا خبير حاتيات نفصم كمز انت بيكن زمرو صنحنا كوي ابيت املاخ وي تامصينا له املاخ بمحرتو يزنبرنا وا ببزحي داويسي كندي نغرات داو تسريحي امبساقتيلو دبقتيلو خالي نغرات تغير قصر زيبلو مزامرات دريسو ግን ናብ ቤት ኣምላኽ ክመጽእ ከሎሲ እንታይ መጽእ መስለኩም በብዝሒ ምሕረትካ ናብ ቤትካ ኣቱ ኣብ ነፍስ ወከፍ ድርኩ ኺድ ቤት ኣምላኽ ክመጽእ ከሎ ናብ ቤት ኣምላኽ ዘእትዎ ዘሎ መንፈሳውነት ኣይኮነ መዛሙራቱ ይኮነ እቲ ዝሓለፈት ዓበይቲ ተመክሮታት ይኮነ ናይ ምንታይ ምሕረት እዩ ናይ እግዚአብሔር ውጹእ ምሕረት እዩ ኣብ ቤቱ እቲና ዘሎ ኣብዚ በገዛዚ ነዛ በገዛዚ ኣኽፍት ከተብለዋ ከለው በብዝሒ ምሕረት እዩ ኣብዚ ቤት ዝኣትኹም ዘለኹም መንፈሳውነትኩም ኣይኮነ መንፈዓትኩም ኣይኮነ ድሕረ ባይታኹም ኣይኮነ ካሊኩም ኣይኮነ ከምኡ ተዝኸውን ነገር ናብ ቤት ኣምላኽ ክትኣትዉ ኣይግባእኩምን ወይዳ ክንደይ ዝፈልጥ ክንደይ ዝፈልጥ ባባና ሕሉፍና ይፈልጥ ታሪኽና ይፈልጥ ክንደይ ሰብ ዘይፈልጦ ፈልጥ ክንደይ ግን ንኹሉ ፀይሩ እንታይ ገይሩና ኣሎ ኣንቢሩና ኣሎ ንኣምላኽና ምስጋና ይኹኖ ንሕና ከዓ ከም ሓራ ዝወፁ ሰባት ኮይና ኢና ክንመላለስ ዝግባአና በክርስቶስ ዘለና እንታይ ሓርነት مسائل لهم بروحات حاتن إذا بكريستوس زلنا حارنت كسلي تقول تحوسنا حوات حصت نعم نحنت معتك وسجت كنا بلولو ما يقبل زبط رايكون وران صلاي نت بكريستوس زلنا كحارنت نت بكريستوس سم حركة يا معرض نعخسلي كاب آخر رفكا كنا جزء بإذن كحشخ زبلك أو كله يغلي نحنس سجت كتب بلولو أي قبل كويتا كواي محيرني عايز الله يخسخ هايبل حد حوناسي سألا أخصكم كلوسي لو مزيكيركا تمع الخمان كم زيكيركا بعد إيشوسي يفلطون برش معقلتها يفلطون زون كيركا أنت يلكا نسأل أي خاطر كابس جاي ده أنت تتصبه مساعد لهم أباي مالت عبس جاي تاي كم زي اللي سناي كم زي اللي فلط الله أنا بوشت أين تحق عمل حقل إزدلي أباي قلت أبقى أن حد يتركب الله سلازي زحات يزي أبو خنبرك وتصلع أقول لك زي صباح خدم سس دلي صباح خدم سس مساء خدم سس زغون بق أوك الزمان خدنبر نو حاتيات غير كات صباح يقولون حماقي حاتيات جن نحن قويتا مسائل لهم زعق قدس مقراس نجير خزارب كلوسي زعبا ما عند قويتا خزارب كلوسي سم نرؤسون تاي يكبر يبلنا نرؤسون تاي يكبر يمرمر ما كي تجبؤ أيوب لاعب لنا حكي هكذا حجي كومو ينزل زبلنا زلوسي نخين متصدي نخين متصي قلنا عانو متى نانت كمالا نحنا نخين متصينا رأسنا نمرمر حكي رأسنا مرمينا ساينا نقبر نخن بكر ينوات مسيسو قلق على تغير الله عجزا يمتصني ويو تصحيف لنا زلو نتا نقبريو مرمير كان تاخد قبري نخت متص مسائلهم قال لهم نبرو حتى أبي مسائل لها تمير هذا أتمت حكم تصحيف لنا زلوسي هيوتنا أم عراريا أكاينا أم عراري ناسي نخن حبر نخن متص صباحنا متان كتصبق مسائنا متان كتصبق بر أب حلوفنا خنبر تحاليخنا بجماد بوزح إن تجماد تحاليخنا خنبر أيكون نجزاير بعدكم يكونن أنت ده أب حلوف كم براكم زل الدمس ترلو خينو أنا وحسنا تبكم الله نايك زاوير دمسي أيكونن ويتان تايزب لك هذا الله تملس حدش جماري نعم لحنا مسكنا يخونو حدش مسألهم أبسط صباح حدش كنك زي كلك زي 7 ساعة شوعته إذا كمان 7 ذهبوا من ملكي قوي تاخد 10 زي تبص أخي خميك 10 زي مرحك هذا حوناسي جون نيلسون دربيز بحال حونا الله حجي كالو تحوات بس يوم تايبلو بزعبا نو بقى حدا سبسي حاتيات تغيرو مبتدغاغامي
ሓጢኣት ተገይሩ ሲ ትጸጋ ኣምላኽ ሲ ክጽንቃቕ ክእል እዩ ዝብል ርድኢት ነይርዎም ገር ኣሕዋት ሕጂ ኖ እሱኻ ብርሃን ኣምላኽ እንተመጽኡ በቲ ብርሃን ትዳኣ ተመላሊሱ ትሰብ at any time ዝኾነ ይኹን ኣብ ዝኾነ ይኹን እዋን ኣብ ዝኾነ ይኹን ግዜ ኣብ ዝኾነ ይኹን ኣጋጣሚ ሰብ ገጹ መሊሱ ናብ ጎይታ ዳኣ ተመሊሱ እግዚአብሔር ኩሉ ግዜ ኢዱ እንታይ ዘርጋሕቲ ዝብል ርድኢት ነይርዎ ሽዑቶም ኣሕዋትና ገለ ኣሕዋትና እንታይ ኢሎሞ ሕራይ ነቲ ብርሃን እቲ ሰብ ነቲ ብርሃን ሕቁኡ ተሃቦኸ ኢሎሞ እቲ ብርሃን ከዓ ንሕቁኡ እንታይ ይገብረሉ የብርሃሉ ንኣምላኽና ምስጋና ይኹን ምሳይ ደለኹም ሕቁኡ እንተሃበኸ ሕቁኡ የብርሃሉ እቲ ብርሃን ኣየቋርፅን ምሳይ ደለኹም ከምኡ ኮይንኩም ተሰማዓኩም ደሎ ብርሃን አሉ ምንስተልኩም ናይ እግዚአብሔር ብርሃን አለ ኩሉ ግዜ ናይ እግዚአብሔር ተዘርግሐት ቅልጽም አለ ኩሉ ግዜ ኩሉ እዋን ንኣምላኽና ምስጋና ይኹን እግዚአብሔር እንታይ ይገብርኒ ኣይ ጽንቃቕኒ ናይ እግዚአብሔር ምሕረት ኣይ ውዳእኒ ናይ እግዚአብሔር ምሕረት ናይ ሰብ ከፊላዊ ማለሲ ጸረካ ሓቀይ ይጸረካ እንታይ ገብሮ ይውዶ ዝክሮ እንዲኹም ታ ሓደ ግዜ ዛንታ ነገርኩም ኣብ ዝማእኸላይ ኣፍሪቃ ሲ ሓንቲ ንእሽተይ ቸርች ተመስሪታ ሙሴናውያን መስሪቶም ከይዶም ሽእቶም ኣሕዋት ሽማግለታት ትመሓደር ነይራ ሕጂ ማእኸል ኩሉ ግዜ ቸርች እታ ሎካል ቸርች ኩሉ ግዜ ጽቡቕ ጥራይ ይኮን ዘጋጥማ መዓት ነገራት ትግፍጥ ተጠንቂቕካ ዛስ ዋይ እቲ ቸርችና ነዊሕ ወል ጌርና ክንሃንጾ ዘለና ግን ዋላ ዘሊሎም ገሊኦም ምእታዎም ኣይተርፎምን እዩ ሕጂ ሓደ ሓው ኣሸግር ኣቢሎም ይጽውዑ ቶም ሽማግለ እዚኣ ኸ ሃሎ ማዓንቲ ኸ ቢራ ክሰተ ተራኢኻ ገለመለ ብሎ ሞተጋጊ በቃ ድሓ መሓርኒ ይብሎም ይምሕርዎ ንብድሕሪኻ እዚኣ ኸ ጌርካ እጂ ዓቕሎም ኣወዳእ ኣቢልዎም ነዞም ሽማግለታት ምሳይ ኣለኹ እቶም ሽማግለታት ኣሕዋትና እዮም ብምንታይ ዝተሰርሑ ብደምን ብዓፅምን ብስጋን ዝተሰርሑ ኣሕዋትና እዮም ዓቕሎም እንታይ ገይሩ ተወዲእዎም ሸእንታይ ኢሎሞ ብራዘር ኢሎሞ ኣብቲ መጀመርያ ክንጅምር ከለና ክንዚ ዓብዪ ጥርሙዝ ናይ ኣረቂ ክንዱ ዝኸውን ሙሉእ ምሕረት ነርና ካብኣ እናነከና እንታይ ንገብር ነርና ንካየድ ነርና ሓንሳ ገለ ትርከብ እንዳገበርና እንታይ ንገብር ምሕረት ናብ ሰስና ንኸይድና ሕጂ ግን እታ ጥርሙዝ ናይ ምሕረት ጥርሙዝ እንታይ ገይራ እያ ተወዲያ በዛ ጥርሙዝ ክንፈግኣካ እንተዘይኮይኑ ዋላ ሓንቲ ኣሰር ናይ ምሕረት የብልናን መሳይ ደለኹም ከምኡ ዘብል ክመሕረካ ፀንሕ እንተ ምዚሕኻዮ እንታይ እዩ በታ ጥርሙዝ ይፈግኣካ ሰብ ከምኡ ክገብሩ ኢኹም እንደኹም ብጣዕሚ ሕያወት ሰባት ክፋግኡ ብጥርሙዝ እንታይ ስለ ዝኾነ እዮም ማሲ ዓቕሎም ይውዳእ ሓይለ ይደክም ከመን ከዓ ከማንም ሰብ ከዓ ይኾኑ ብሩኻት ኣሕዋትና ሓት ናይ እግዚአብሔር ናይ ምሕረት ጥርሙዝ ግን ብኽልቲኡ ወገና ክፍትያ ንኣምላኽና ምስጋና ይኹን ኣይትውዳእን ናብዚ እዙዝን ቄናንን ወለዶ ዓለወኛ ወለዶ ሙሉእ መዓልቲ ኣዳወይ እንታይ ገበርኩ ዘርጋሕኹ ንኣምላኽና ምስጋና ይኹን ሓፊልና ክንጸልእ ኢና ጎይታ ኾታ ምሕረቱ ይብዛሓልና ንኣምላኽና ምስጋና ይኹን ወዲእና ኢና just give me 1 or 2 minutes ንኣምላኽና ምስጋና ይኹን ናይ እግዚአብሔር ምሕረት ደረት ኣልቦ እዩ ናይ እግዚአብሔር ምሕረት ወሰን ኣልቦ እዩ ኣብ ሕሉፍና ክንነብር ናይ እግዚአብሔር ፍቓድ ኣይኮነን ኣብ ሕሉፍና ይጸብቕ ክሳዕ ክንደይ ይጸብቕ ክሳዕ ክንደይ ይኽፋእ ክሳዕ ክንደይ ይተሓላለኸ ይኹን ሕሉፍ እንታይ ገይሩ እዩ ሓሊፉ እዩ ዛርዩ እንታይ ገይሩ እዩ ተወዲኡ እዩ ግዜ መዝሙር በጽሐ ንኣምላኽና ምስጋና ይኹን ነብስ ወከፍኩም ናይ ግዜ መዝሙር ኣዋጅ እውጀልኩም ኣለኹ ግዜ መዝሙር በጽሐ ንኣምላኽና ምስጋና ይኹን ታ ጥቕሲ እዚኣ ኣንቢብና ብሓንሳእ ክንዛረባ ኢና ብድሕሪኡ ሕሉፍና እናዘከርና እስከ ዘለና ኩነታት እናዘከርና ንኣምላኽና ምስጋና ይኹን እዚ ቃል እዚ ብኸንቱ ይመፀን ነቲ ብሕሉፍ ክነብር ዝደልየና ኣብ ሕሉፍና ክነብር ዝደልየና ክንጉሂ ክንጓሳቐል ዝደልየና ክንጓሳቐል ተስፋ ክቁርፀና ዝደሊ ሎሚ እንታይ ገይሩ እቲ ሕሉፍ እንታይ ገይሩ እዩ ሓሊፉ እዩ ንኣምላኽና ምስጋና ይኹን እቲ ሕሉፍ ሓሊፉ እዩ ሃሌሉያ
ናዘከርና እስከ እግዚአብሔር ዝገበረልና እግዚአብሔር መስገን ፍትወይሲ አትፍትውተየ ተንስኢ ጽብቕተየ ንዒ ኢሉ ተዛረበኒ ንኣምላኽና ምስጋና ይኹኖ አትፍትውተይ እንታይ ግበሪ ተንስኢ ጽብቕተየ ንዒ ኢሉ ተዛረብ እነሆ ክረምቲ ሓሊፉ ዝናም ዛሪኡ ተወዲዩ ዕምባባታት ኣብ ምድሪ ተራእየ ጊዜ መዝሙር በጽሐ ኣምላኽና ምስጋና ይኹኖ ሃሌሉያ ሓድሽ ዝማሬ ሓድሽ መዓልቲ ሓድሽ ተመክሮ ሓድሽ ኣካይዳ እግዚአብሔር ይመስገን ምናልባሽ ሓንቲ መዝሙር ክዝምርና እስከ ሓብስ ክልተ ሰዓት እግዚአብሔር ይመስገን ናይ ሊሊ መዝሙር ያ እግዚአብሔር ይመስገን እቲ ዝኸውን ክኸውን እዩ እቲ ዘይከውን ከኣይከውን እዩ እንታይ ገደሸና ዘጨንቕ እግዚአብሔር እያለ ሁሉን የሚችለው እግዚአብሔር ይመስገን አምላክ ከሎ ሁሉ ኸኣሊ ነፍሴ ሆይ ማዘንሽ ከቶ ለምንድን ነው አሜን ንምንታይ ተሓዝኒ አምላክና ምስጋና አምላክ ከሎ ትኩሉ ዝኽእል ናይ ጅማሬ አምላክ ናይ እንደገና አምላክ እግዚአብሔር መስገን መዘምራን እናሓገዙና ክንዘምር ኢና አምላክና ምስጋና ይኹኖ መዘምራን እናሓገዙና ነፍሴ ሆይ ማዘንሽ ከቶ ለምንድን ነው ክንብላ ኢና አምላክ ነቦና አብርሃም ተስፋ ምስ ቆረፀ እግዚአብሔር ካልኣይ ተራእይዎ አምላክ ኣብ ኡር ናይ ከለዳውያን ኣብ መሶጶጣምያ ከሎ እግዚአብሔር ተራእይዎ ድሓር ምስ መፀ ከነዓን ግን ተስፋ ቆሪፁ እግዚአብሔር መስገን አምላክ ከኣ ኣብ ብዳህሪ መዓልቲ ኣብ ድዋታት መምርያ ከሎ እንደገና ተገበረሉ እንደገና ተገረጸሉ አሜን እንደገና ተገረጸሉ እግዚአብሔር ይመስገን እንደገና እግዚአብሔር ያለ ሁሉን የሚችለው ነፍሴ ሆይ ማዘንሽ ከቶ ለምንድነው የማይሆነው ላይሆን የሚሆነው ላይቀር ምንድነው መጨነቅ ምንድነው መሸበር እግዚአብሔር ያለ ሁሉን የሚችለው ነፍሴ ሆይ ማዘንሽ ከቶ ለምንድነው ነፍሴ አታስጨንቀኝ እስቲ በእግዚአብሔር ታመኝ ሃሌሉያ እስቲ በእግዚአብሔር ታመኝ ነፍሴ አታስጨንቀኝ ነፍሴ አታስጨንቀኝ እስቲ በእግዚአብሔር ታመኝ እስቲ በእግዚአብሔር ታመኝ ነፍሴ አታስጨንቀኝ የማይሆነው ላይሆን የማይሆነው ላይሆን የሚሆነው ላይቀር ምንድነው መጨነቅ ምንድነው መሸበር እግዚአብሔር እያለ ሁሉን የሚችለው ነፍሴ ሆይ ማዘንሽ ከቶ ለምንድነው የማይሆነው ላይሆን የማይሆነው ላይሆን የሚሆነው ላይቀር ምንድነው መጨነቅ ምንድነው መሸበር እግዚአብሔር ያለ ሁሉን የሚችለው ነፍሴ ሆይ ማዘንሽ ከቶ ለምንድነው ነፍሴ አታስጨንቀኝ እስቲ በእግዚአብሔር ታመኝ እስቲ በእግዚአብሔር ታመኝ እስቲ በእግዚአብሔር ታመኝ ነፍሴ ሆይ
አታስጨንቀኝ አዎ ነፍሴ አታስጨንቀኝ እስቲ በእግዚአብሔር ታመኝ እስቲ በእግዚአብሔር ታመኝ እስቲ በእግዚአብሔር ታመኝ ነፍሴ ሆይ ነፍሴ አታስጨንቀኝ አታስከር የማይሆነው ላይሆን የሚሆነው ላይቀር ምንድነው መጨነቅ ምንድነው እግዚአብሔር እያለ ሁሉን የምችለው እግዚአብሔር እያለ ሁሉን የሚችለው ነፍሴ ሆይ ማዘንሽ ከቶ ለምንድነው እግዚአብሔር ይባረክ ቅዱስ አቦና ነመስግነካ አሎና ናትካ ውፅኡ ምሕረት ደው ስለ ዘበለና መስግነካ ኣለኹ ሎማ ዓንቲ ተነግረ ቃል ኣብ ማእኸልና ተነግረ ቃል ወኣምላኸይ ኣብ ልብና ክፅሓፍ ፅልይ ኣለኹ ካብ ሕሉፍና ከተባትኸና ፅልይ ኣለኹ ሎማ ዓንቲ ክብተኽ ፅልይ ኣለኹ ሓድሽ ዝማሬ ሓድሽ ጅማሮ ሓድሽ ህይወት በዛ ሓድሽ መዓልቲ ሓድሽ ኣበጋግሳ ንዓና ብውልቅናን ነዛ ማሕበር እዚኣን ሎማ ዓንቲ ብመንፈስካ ከተፍስስ ፅልይ ኣለኹ ክብሪ ኩሉ ነቲ ዓብ ስምካ ይኹን ኣሜን እግዚአብሔር ባረኩም ሰላም ክንባሃል ኢና